قبل مشاهدتك للفيديو لا تنسى الاشتراك بقناتنا ميديا لايف والضغط على زر الجرس للتوصل بآخر الأخبار. السلام عليكم. انا سميتني الكبيره فلاحي ياك. من صغري وانا تنخدم في عمري 7 سنين تنخدم في الديور ما خدمت في الديور صافي لقيت بزاف تاع الحوايج خايبين اللي خدمت عندها تعاملني بعنف وهداك الشيء. صافي بقيت من دار لدار ياك. وليت نخدم في القهاوي، خدمت في القهاوي. من خدمت في القهاوي تاني لقيت نفس المشكل، تندخل القهوه تنلقى رجاله وهداك الشيء هضره خايبه وهداك ما بغيتش نبقى نكمل فيهم. تاني خدمت في مدرسه زعما كاين الاساتذه كانوا يتعاملوا معايا مزيان، المدير مولات المدرسه، ولكن البنات اللي في الميناج هما اللي خلاوني ندير هاد الحرفه. كلهم اتفقوا عليا خرجوني من تم. فاش درت كروسه وليت نبيع ونشري. مني وليت نبيع ونشري قلت صافي درت شي خدمه زوينه، بقيت غاده في هاد الميدان. مرة تنخسر فيه، مرة نربح فيه، وغادي وتنقول نتشجع باش نبقى خدامه خدمه راسي ما يتحكم فيا حتى واحد. شنو درتي في الكروسه؟ شنو السلعه كتبيع؟ كنت نبيع في الاول القليه ياك، تنجيب شي 300 ريال 400 وتنفرح بيها. شي شوي وليت نبيع في ليلات ديال الدراري الصغار. مني وليت نبيع في ليلات ديال الدراري الصغار تشجعت على التقاشر وليت نبيعهم. شجعوني الدراري الشباب ولاو تيشروا من عندي ياك. مني وليت نبيع التقاشر شي شويه تشجعت على كاسكيطات وليت نبيعهم. صافي بقيت في هذا الميدان ياك. صافي مره تيجيب الله مره ما تيجيبش وغاده. صافي عادي وليت كاتبه الدراري صغار كبار كلهم تيبغيوني. شنو نقول لكم؟ تتصب عليا شتا في الزنقه نقول ما كاين مشكل، المهم نتعاون مع دارنا حيت شي دارنا سكن عشوائي عايشه مع الطوبه صباح وعشيه، وعايشه في براكه في واحد الحاله القطره تتقطر عليا وتنقول نحمدك يا رب ونشكرك. مني والديا ربوني تربيه صالحه وتيبغيوني ومرضيه مع والديا. هادشي اللي بغيت، وبغيت نعاون با وخوتي. كنت فكر اول حاجه باش نكسي خوتي في هذا العيد وكرمني دار ليا كاع رزقي، نصب عليا بشي حاجه ما كنتش موقعه. جيت ندير حسنه قال لي صرفي ليا، صرفت جيبها لي الصرف صدق ناصب عليا دار لي 4000 الاولى ياك. قال لي واش عندك واحده اخرى؟ خليت لي الاولى ومشيت جبت لي الصرف الثاني 4000 وشي صرف. مني جبتها ليه بحال ما عرفتيش دار ليا، ما عقلت لي لا على وجهه لا على طوموبيلته ولا والو. لي زازي اللي مدار كاميرا في دارو هو اللي نفعني ووقف معايا ما نساش خيره. واللي نشروا هذا الفيديو ما نعوضهمش، ولكن تنطلب من سيدنا يوقف معايا حاجه وحده ياخذ لي حقي من الظالم. حاجه وحده بغيتو يتشد ما يبقاش مطلوق كيما دار لي انا، يقدر يدير خوتكم بناتكم ولادكم. كنت نبيع حدا بادر مخباس بادر ياك. هذاك القيد ندير معايا اكثر من مزيان، تيقول لي بقاي حدا المحل ديالي ياك. مني كنت نبيع تم واحد السيد تيبيع بحالي بحالو. مني تيبيع بحالي بحالو قلت انايا ما نبقاش مزاح معاه غندور نبيع. مني درت بركه نبيع بحال هكا قرب الحال ديال الفطور قلت ما نبعدش بزاف نرجع لدارنا. مني راجع لدارنا في الطريق تلاقيت معاه قال لي الله يعاونك يا بنتي. قلت لي امين. مني فتشو قال لي واش عندك صرف 4000؟ قلت لي اكينا سيدي. بغيت نوقف كروستي قال لي تسوخري واحد شوي. كيفاش كان كيدرك في البلاكه؟ تسوخرت واحد شوي مشيت لساكي ياك حاطاه في الكروسه الفوق، جبدته عطيته 4000 ريال جبتها ليه ياك. مني عاودت رجعت تاني قال لي واش عندك 200 اخرى. مني قال لي 200 اخرى مشيت جبتها ليه
جبت لي واحده اخرى باش يجمع لي المجموع ديالي، جبت لي وشي صرف ما عاقلاش عليه، الرزيق كله اللي دا ليا بعدا كان عاقله على 8000 ريال اللي عطيته، والرزيق الاخر ما حاسباهش ياك بحال هكايا. شد هذاك الشيء تنسين فيه باش يعطيني فلوسي، باش هذاك الشيء اللي عطيته صرف يعطي لي مشروك، تنسين فيه ما عطانيش. شي شويه بدا يديماري، شديت لي من الجاج غلب عليا، زاد بالطوموبيل غلب عليا، من غلب عليا زاحمني مع كروستي ما خلى لي ما ندير، صافي زاد بالسرعه ما عندي ما ندير. رجعت لبلاصتي بغيت نغوت ما قدرتش، خليت كروستي ومشيت نقلب عليه ما عرفتوش من خرج. مهم داز على البنكه، مشيت هذه الفرماسيان ديال البنكه اللي حدا البنكه، قلت لهم غتعطوني تسجيل، قالوا لي تيتجي مولات الفرماسيان. مشيت ثاني كاينه مكتبه تم، مشيت عندهم قلت لهم لا يجازيكم راه وقعت لي واحد الشفره حداكم ياك، غتعطوني نشوفها الكاميرا نشوفها الطوموبيل، راه وجهه ما عقلش عليه. قالوا لي ما خداماش وهي خدامه الكاميرا، ما بغاوش يتعاونوا معايا. حاجه وحده بقى فيا الحال بزاف، حنتي الحق راه كاينه بزاف في البلاد. هادشي اللي تندير وتنطالب من سيدنا يوقف معايا في هادشي وما يخليش الملف يطوى ياك. ومن الامن لا يعطيكم ستر لما ديروا خدمتكم. شوف ماشي تمشي عندكم الملف وتسدوه، قلبوا لي على حقي، انا بغيت يكون مشدود ما يبقاش مطلوق. انا ما ارتحت يتشد، وليت خايفه في الطرقان، خايفه بزاف لا يدوز عليا انا وكروسي، تنتم غاده في الطريق وخايفه. وليت ما بقاش باغا نخدم، وليت حاضيه الطوموبيلات لا نشوفو قدامي ونعرفو، نقدر نعرفو في الطريق تيحجل ليا شي حاجه نشوفو، نقدر لا تعقلت على شي حاجه حنتي انا ما عاقله على والو. هادشي اللي نقول لكم. دابا الحاله ديالك كي دايره دابا انت الحاله؟ مريضه نفسيا كذب عليك. والناس ملي تيسولوني في الطريق تيقول لي هادشي اللي وقع لك، تنبدا نهضر وتنبكي. لا جا شي واحد تيقول لي صرفي ليا ما تنقدرش، ولا جاب لي فلوس مشاركه تنقول لهم ما عندي الصرف. مرات نفسانيه ما بقاش تنقدر نهضر مع الناس اللي جا عندي تيقول لي واش واقع لك هاد الحاله، تنقول لي ما تقول لي شرحي لي، ما تنقدرش نشرح ليه، هذاك الشيء باقي مأثر فيا، تيقلب عليا البكا، هذاك الشيء مرات نفسانيا. ودابا انايا تنطلب منكم تشدوه باش نرتاح، حد ما حولوا مطلوق عمرني ما ارتاح. غنقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل. معكم انا رضوان الزكريري، القاطن بمدينه محمديه بالضبط من المسيره. كنتفاجئ ان واحد نهار من الايام جات عندي كبيره كتصوني وكخايفه وكترعد، جيت نشوف لقيناها انها مسروقه. جينا نقلبوا قلت لك والو بغيت الكاميرا، قلت مرحبا الكاميرا مديوره لاي واحد، واي واحد طرات ليه هنا في مشكل في هذا الشارع مرحبا وعلى الراس والعين. انا دايرين على هذه، لان احنا ماشي دايرين على اساس الدار تحمينا ولا شي حاجه، ولكن دايرين بالضبط على الشارع. لان اللي صورتي بهذه الكاميرا بزاف هو اعتداء عن شرطي المرور، ماشي مده بعيده بعدا، كان اقرب الايام والعديد. وكان واحد ثاني هنايا كيسرق، شداتو الكاميرا المهم عطينا الاخوان داروا خدمتهم. دونك كنتفاجئوا عتاني بالاخت كبيره انها تسرقات، واللي غيسرقها هو رجل عنده سياره فاخره دوبل في، وهي مسكينه عندها غير عربه جر وكتعاون مع الام ديالها وكتعاون مع راسها. دونك هنايا تفاجئنا بالمفاجاه، وهي دريه ظريفه وكنشوفوا عليها الخير. وكنتمنى من اي واحد شاف الفيديو انه يعاون في سبيل الله وديع واشر، وعلاش لا. وكنشكروا رئيس الامن شخصيا اللي هو حضر فاش كانت هي في الدائره السادسه الملحقه السادسه، اللي السيد الرئيس هو كان حاضر وشافت لابيجي والعديد من الامنيين. دونك مشكورين ان رحبوا بها وعاملوها بواحد المعامله طيبه. البلاصه اللي كتكون فيها هي متنقله هاد الايام، كتكون حدا السبيطار ديال الامراض المزمنه في البرادعه، وكتكون هنا في شارع محمد السادس قباله مخبزه بدر، وكتقطن في المسيره بالضبط مدينه محمديه.